سينا كل سنة من يفتك طيب يا سيدنا. كل سنة ونفتك طيب يا سيدنا، والناس بتعيد تكليس نيافتك السابع وعيد الإبراشية إلى منتهى الأعوام. ربنا يديم لينا أبوتك ومحبتك ورعايتك لينا. كل سنة ونيافتك طيب يا سيدنا، وربنا يخليك لينا إلى منتهى الأعوام. سيدنا ورعينا وأبينا الغالي نيافة الحضر الجليل أنبا أرساني، كل سنة ونيافتك طيب يا سيدنا، ربنا يديم لنا كهنوتك وأبوتك ومحبتك، سنين كتيرة وأزمنة سالمة هادئة مديدة. ربنا يبارك في الخدمة لتأتي بثمار 30 و60 و100. كل سنة ونيافتك طيب وإلى منتهى الأعوام. كل سنة ونيافتك طيب يا سيدنا، ربنا يخليك لينا وإلى منتهى الأعوام. بمناسبة عيد تجليس سيدنا السابع، فإحنا أبونا كرولوس وكاترين وألكساندرا ويوليانا بنقول لسيدنا كل سنة ونيافتك طيب يا سيدنا وإلى منتهى الأعوام. ودايما بنفتكر بالمناسبة دي الآية الجميلة في المزامير بينا داود النبي رقم 79 اللي بتقول ورعاهم حسب كمال قلبه وبمهارة يديه هداهم. لأن إحنا حاسين كلنا كأولاد لسيدنا أنبا أرساني إزاي إن هو بيرعى الجميع، كهنة وخدام وخادمات وشمامسة وكل شعب الكنيسة بيحسوا برعايته وبقوته ليهم. فكل سنة ونيافتك طيب يا سيدنا. كل سنة ونيافتك طيب يا سيدنا، وتعيش وتعمر وتزود في كنائس هولندا، بنحبك يا سيدنا. كل سنة ونيافتك طيب يا سيدنا. بنفرح وبنشكر ربنا على اننا بنحتفل بالعيد السابع لتأسيس الإبرشية إبرشية هولندا وتجليس اب اسقف راعي واول راعي لهذه الإبرشية صاحب النيافة الحبر الجليل الأنبا أرساني. بنقول له كل سنة ونيافتك بخير يا سيدنا، كل سنة والإبرشية كلها بخير بمحبتك وحكمتك وخدمتك وبوتك ورعايتك ليها. وفي كنيسة الملاك ميخائيل والأنبا أنطونيوس فان دهوفن باسم الآباء الكهنة ومجلس الكنيسة والشمامسة والخدام والخادمات وكل أفراد الشعب في هذه الجزء من الإبرشية في كنيسة ايندهوفن، بنعبر عن مشاعرنا بكلمة بسيطة كده نقولها لنيافتك، وفيها بنأكد شكرنا لربنا على أبوتك ورعايتك. ونقول كده في عيد إبرشيتنا السابع نجتمع بقلوب فرحانين أمام عملك يا رب في الكنيسة، كلنا خاضعين وعلى طريق الرسل نمشي وراء راعينا مطمئنين، اختيارك يا رب مقدس وبالنعمة أولادك شبعانين، 7 سنوات رعاية كنايس بالروح متكاملين، خدام وكهنة وشمامسة هدفهم لمجد اسمك ثابتين. سيدنا الحبيب الغالي الأنبا أرساني، بنقول إن يفتح كل سنة ونطيب الناس بعيد السابع لتأسيس الإبرشية، العيد السابع لرسالة يفتك. واحنا السبع السنين اللي فاتوا كانوا ايام كلهم ازدهار ونمو في الخدمة على مستوى الكنائس كلها ومستوى كنيسة بنهار كمان. طبعا يفتك تعبت معانا كتير وجبت لنا كنيسة تانية في لايسنداب، واحنا بنشكرك طبعا على مجهودك وتعبك معانا، ونتمنى ان شاء الله من يفتك صحة وعافية 70-80 سنة في النمو وازدهار للخدمة. كل سنة ونيافتك طيب لعيد الأبروشية وعيد رسالة نيافتك، ربنا يخليك لينا ولكل الأبروشية. كل سنة وانت طيب يا سيدنا. Gefeliciteerd سيدنا، wij wensen u veel gezondheid toe maar ook heel veel sterkte met Gods wil komende jaren. En nogmaals, wij wensen u een fijne jubileum en hartelijk dank voor alles en we zien u graag binnenkort. Gefeliciteerd onze geliefde Anbar Arsani met uw 7e jubileum van uw inwijding en van onze bisdom. Mogen God u zegenen en nog hele vele mooie en gezegende jaren met ons meebrengen, zodat wij kunnen genieten van uw wijsheid, genieten van uw dienaarschap, zodat wij en de komende generaties die gaan komen nog heel veel mooie dingen kan doen voor de jeugd en voor het volk. Dank u wel. وعيد تأسيس الأبرشية
السابع أيضا، ورقم 7 في الكتاب المقدس رقم مقدس ويشير إلى الكمال. وإحنا شايفين عمل ربنا في الأمشية على إيد سيدنا بينمو إلى الكمال، وفي الاتساع وفي العمق وفي الصلوات، وأيضا في الدائر وفي عدد الكنائس وفي الأباء الكهنة وفي الخدمة وعمقها. ربنا يديم محبتك يا سيدنا وتعيش وتعمر، وربنا يكافئك بالخير عن كل تعبك في الأمشية، وكل سنة ونيافتك طيب، وتصلينا وتذكرنا وتحللنا سيدنا. كل سنة ونيافتك طيب وإلى منتهى الأعوام. كل سنة ونيافتك طيب وما تخفيش يا سيدنا. كل سنة ونيافتك طيب يا سيدنا. أقبل عيد الرسامة يا سيدنا. ربنا يخليك لنا يا سيدنا وتمليك قلوب وسطينا. احنا فرحانين يا سيدنا النهاردة بصراحة اللي احنا نسجل لك ونقول لك كل سنة وانت طيب. فرحانين جدا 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 بعيد رسامتك السابع، وهولندا كلها فرحانة، وبلجيكا انتفيرب فرحانة، لان بوجودك يا سيدنا حصل اعمار وحصل نمو في الخدمة كبيرة جدا. ربنا يخليك لنا ويدوم رعايتك ومحبتك وتعليمك لنا، وكل سنة ونيافتك طيب يا سيدنا. كل سنة ونيافتك طيب يا سيدنا. Dag سيدنا. Ja, alweer 7 jaar dat u onze bisschop bent. We danken God dat u zo lang bij ons mocht blijven. En we hopen dat u zeker nog vele jaren bij ons mag blijven in de goede gezondheid. قبل عيد سيدنا فرحانين بالعيد السابع وتأسيس الإبراشية. ربنا يديم وجودك لينا، ياخد من عمرنا ويديك صلواتك عننا. سفر أعمال الرسل بيقول هكذا كانت كلمة الرب تنمو وتقوى بشدة. نيافة الحب الجليل أنبأ ثاني، كل سنة ونيافتك طيب بمناسبة العيد السابع لتأسيس الأبوشية. 7 سنين ثمان مليانة بركة ونمو في مجال الروحي والمجال الخدمي والمجال التعميري والرعوي. ربنا يديك القوة سيدنا وتعيش وتعمر نفوس ومباني وكنائس وأديرة. كل سنة ونيافتك دايما في وسطنا. أمين. كل سنة ونيافتك طيب يا سيدنا. ربنا يدوب قوتك وحنيتك علينا. 7 سنين مجهود كبير بذلتهم نيافتك عشان خاطر راحت كل الكنائس وراحتنا احنا وراحت الشعب كله. كل واحد فينا ليه مكان في قلبك، ما بتبطلش اسأل عننا كلنا. ربنا يدوم حنيتك ويدوم نيافتك علينا. 43 سنة كهنوت مبارك يا رب، قبل ما نحتفل مع نيافتك باليوبيل المئوي إلى منتهى الأعوام سيدنا. ربنا يديم أبوتك وحنيتك ورعايتك للأبرشية، ومن فرح لفرح ومن سنة لسنة بكل الصحة. ربنا يخليك لنا سيدنا. بنقول لسيدنا من كل قلبنا كل سنة ونيافتك طيب سيدنا. عبال 100 سنة عيد الصيام السابع، عيد مبارك على نيافتك وكل الأبرشية. ربنا يحفظ لنا حياة سيدنا سنين طويلة مليانة بالخير والبركة والنعم والثمار المقدسة. اذكرنا دائما في صلواتك سيدنا. شعر رومبي. في الحقيقة إن كان هذا العام عام 2020 بنحتفل بالعيد السابع لتأسيس الأبرشية، فهو يعتبر العام 35 لبداية خدمة منتظمة مثمرة مع وصول القوموس أرسانيوس البراموس لهولندا في مايو 85. ولما بنسمع عن بداية الخدمة من الناس القدامى ومن أوائل الناس اللي كانوا موجودين هنا، كيف كانت الخدمة وكيف أصبحت الآن، نقول فعلا مع معلمنا داود النبي عظيمة هي أعمال الرب. إحنا بنقول لسيدنا الحبيب نيافة الأنبرساني المسيحي سندك ويهويك، يديم أبوتك ورعايتك لشعبك ولكل أولادك. شكرا لك. دير الأمير تودروس المشرقي بشرق هولندا يتقدم بخالص التهاني للنيافة الأنبرساني إخوة الشمامسة الخدام والخدمات. كل سنة ونيافتك طيب سيدنا وإلى منتهى الأعوام. سيدنا الحبيب كل سنة ونيافتك طيب وإلى منتهى الأعوام، وربنا يدي نيافتك دايما قوة فوق قوة ونعمة فوق نعمة ومجد فوق مجد على طول. دايما نيافتك تبقى فرحان بكل ثمار الخدمة المتزايدة في الأبرشية كلها. النهاردة معلش سيدنا الخدام والخدمات نفسهم كمان يفرحوا هم كمان وياخدوا بركة تهنئة نيافتك على الزوم. كل سنة وانت طيب يا سيدنا وإلى منتهى الأعوام. الكنيسة والخدمة قايمة بصلواتك يا سيدنا. اذكرنا في صلواتك. كل سنة وقصك طيب. كل سنة وقصك طيب يا سيدنا وربنا يخليك لينا وإلى منتهى الأعوام.
كل سنة وانت طيب يا سيدنا وإلى منتهى الأعوام. كل سنة ونيافتك طيب يا سيدنا وقبل سنين عديدة مديدة كلها خير وبركة وربنا يديك نعمة فوق نعمة وحكمة فوق حكمة. كل سنة ونيافتك طيب يا سيدنا. كل سنة ونيافتك طيب يا سيدنا. كل سنة وانت طيب يا سيدنا. كل سنة وانت طيب يا سيدنا وعقبال سنين عديدة في حماية رب المجد. نفسك طيب يا سيدنا وإلى منتهى الأعوام. كل سنة ونيافتك بخير يا سيدنا وديك الصحة والعافية. انت طيب يا سيدنا. كل سنة ونيافتك طيب يا سيدنا وإلى منتهى الأعوام. كل سنة ونيافتك طيب وإلى منتهى الأعوام. كل سنة ونيافتك طيب يا سيدنا وإلى منتهى الأعوام. ربنا يخليك لينا ودايما مستح منا وكنيسة مفتوحة بصلواتك إلى منتهى الأعوام. كل سنة وانت طيب يا سيدنا وإلى منتهى الأعوام. كل سنة ونيافتك طيب يا سيدنا وإلى منتهى الأعوام. ربنا يخليك لينا.